السلام عليكم. عارف الخدوش الدائرية اللي دائما بتتجمع على بودي السيارة وتلاحظها على السيارات الغامقة خصوصا لما تكون واقفة تحت الشمس؟ هذه الخدوش هي مجرد تراكمات لحكات مرة صغيرة تجمعت على بوية السيارة بسببين. السبب الأول إنك ما حطيت حماية على بودي السيارة زي السيلر والواكس وغيرها من المنتجات اللي تحمي بودي السيارة. السبب الثاني غسيل السيارة بالطريقة الغلط. في الكم دقيقة الجاية حقول لك أهم الأمور عن غسيل السيارة، وحقول لك على 7 أسرار أو قواعد بيستخدموها أفضل الديتيلرز العالميين اللي بيهتموا في غسيل السيارات ويحافظوا عليها. ولو طبقت هذه القواعد بإذن الله حتنسى حاجة اسمها حكات أو خدوش من غسيل السيارة. الفيديو هذا جدا مهم لأي أحد يهمه مظهر سيارته الخارجي، لكن الاستفادة الكبرى في رأيي حتكون للي لسه مشتري سيارة جديدة أو يفكر يشتري سيارة جديدة، لأنك لو اتبعت هذه الخطوات في الغسيل من وقت ما اشتريت سيارتك حتحافظ بإذن الله على لمعان بوية سيارتك لفترة مرة طويلة، وما راح تحتاج تروح لأي محل لتلميع السيارات. هذه نظرة على السريع لكل الأدوات اللي حنستخدمها اليوم، وراح نتكلم عن كل أداة وإحنا بننظف. الشيء الوحيد اللي حيكون نسبيا مكلف هو ماكينة الغسيل. نوع الماكينة ما يفرق، لكن يفضل يكون ضغط الضخ فيها أعلى من 120 بار. هذه الماكينة لها عندي حوالي 5 سنوات وما زالت بتأدي الغرض. هي من شركة اسمها كارتشر، سعرها حوالي 600 ريال. على يمين الماكينة حتلاقي سلك الكهرباء تبعها، وعلى يسارها المسدس اللي بيجي معها. بتشيل المسدس من مكانه، وفي الخلف حتلاقي هذه القطعة تركبها في المسدس، وعن طريقها حتتحكم في قوة ضخ الموية. وبعد كده عندك هذا اللي بتركب طرف في المسدس والطرف الثاني في الماكينة من الأمام. القاعدة الأولى: غسل السيارة بعيد عن الشمس والسيارة باردة، لأن الشمس بتنشف الموية من على سطح السيارة وحتزود فرصة الاحتكاك وانت تنظف. القاعدة الثانية هي الترتيب في الغسيل. غسيل السيارة لابد يكون بترتيب معين. أول شيء حنغسل الكفرات لأنها أكتر مكان في أتربة وأوساخ. بعد كده حنرش موية على السيارة كلها، بعدين حنغطي السيارة كلها بالصابون، وبعدين حندعك أجزاء السيارة قطعة قطعة، وفي الآخر حيكون التنشيف. حنبدأ بالكفر. بداية حنرش موية في حيز الكفر، وحاول تدخل جوا أكتر عشان ينزل الغبار والأوساخ المتراكمة. بعدين حنرش على الجنط، وحاول تمشي على أعمدة الجنط وتنظفها واحد واحد، ولا تنسى المنطقة ما بين الأعمدة. وبعدها حنرش على الكفر نفسه. وقبل ما ندعك المكان بالصابون، القاعدة الثالثة تقول: الكفرات لابد يكون لها عدتها الخاصة فيها، وأي شيء نستخدمه في تنظيف الكفرات أبدا لا ترجع تستخدمه في تنظيف البودي. حنجيب أي برميل صغير، وحنجيب منشف الدعك وفرشة تنظيف سجاد وأي فرشة بوية صغيرة. حنعبي البرميل موية إلى النص، وبعد كده نضيف ضغطتين إلى 3 ضغطات صابون. طبعا نوع وشركة الصابون ما تفرق، لكن مهم يكون مكتوب عليه إنه صابون سيارات، ويفضل يكون pH balanced أو متوازي الحمضية عشان ما تضطر تلبس جلفات وتتغسل. بعدها بالمسدس حنسوي الرغوة، ونفس الترتيب حنبدأ بحيز الكفر. بعد كده حنمر على الجنط، وحننظف الأعمدة واحد واحد، وحاول تنظف ما بين الأعمدة. بعدها بفرشة البوية حننظف جوة أماكن المسامير، وأخيرا بفرشة السجاد حننظف الكفر نفسه. ولما نخلص حنرش المكان بالموية، وحنكرر الطريقة في باقي الكفرات. القاعدة الرابعة: في تنظيف بوية السيارة تحتاج برميلين، واحد حنحط فيه موية بس، والتاني حنحط فيه موية وصابون، بحيث كل ما نخلص من تنظيف جزء من السيارة حتحط منشفة الدعك في البرميل اللي فيه موية بس عشان تنزل الأوساخ كلها هنا، وبعدين حتاخد صابون فريش من البرميل اللي فيه صابون. وفي القاعدة الخامسة حاجة الخواجات يسموها جريت جارد، وهذه في رأيي من أهم الأدوات في تنظيف السيارة. هي عبارة عن صفايات بلاستيكية بتنحط أسفل البرميل، والفايدة منها إنها تحبس التراب تحت في قاع البرميل. لما تدخل الواشمت أو منشفة الدعك جوة البرميل حتمررها على الصفاية، فالغبار والأوساخ اللي كانت ماسكة في منشفة الدعك حتنزل وتنحبس تحت، وما راح ترجع معاك في المنشفة وتجرح البوية في جهة أخرى من السيارة. طيب، حنعبي البرميلين إلى نصهم موية، وحنخلي الواشمت في البرميل الأزرق. على فكرة منشفة الدعك أو الواشمت نوعها برضو ما يفرق، بس يفضل تجيب حاجة تكون الألياف اللي طالعة منها سميكة، وخد نوعين بألوان مختلفة عشان ما تلخبط بين اللي حتستخدمه للكفرات واللي حتستخدمه في البودي. حنضيف برضو ضغطتين إلى 3 صابون، وبالمسدس حنسوي الرغوة. والآن نجي غسيل البودي. زي ما اتفقنا حنبدأ بأنه نرش موية على السيارة كاملة، والقاعدة السادسة تقول: احرص تخلي بين المرش والسيارة على الأقل 10 سنتي، لأنه دفع الهواء والموية اللي طالعين من الماكينة والسيارة مرة مغبرة ممكن يسبب حكات. بعد ما نخلص الرش الأولي حنعبي صابون على السيارة كلها. حنفك علبة مضخة الصابون، وحتلاقيها مأشرة بشرطات صغيرة. عبي صابون إلى الشرطة الأولى وكمل الباقي موية.
بعد ما غطينا السيارة كلها صابون حنتركها كم دقيقة عشان نعطي فرصة لذرات الغبار الكبيرة إنها تنزل تحت. نيجي الآن لخطوة الدعك، والقاعدة السابعة والأخيرة هي الترتيب في التنظيف. دائما حنبدأ من فوق لتحت، حنبدأ بالسقف، بعدين القزاز الأمامي، بعدين الكبوت، بعدها حنروح للقزاز الخلفي والشنطة، بعدين حنروح للرفرف الأمامي ننظفه من فوق إلى تحت، بعدين جهة الباب الأمامي من فوق إلى تحت، الباب الخلفي من فوق لتحت، والرفارف نفس الموضوع. وبعدين بعد ما نخلص الجهات كلها حنروح للصدامات. طبعا بين كل قطعة والتانية حنعدي على البرميلين حقتنا. بداية حنطلع الواشمت ونبدأ بالسقف، حتحرك عليه منشفة الدعك حركة بسيطة بدون أي ضغط، نوصل لين نص السقف نقلبها ونكمل النص الثاني. بعدها حنروح للبرميل اللي فيه موية وحاول توصل للصفاية وتحرك عليها منشفة الدعك عشان ينزل الغبار منها. نطلعها من البرميل وننزل منها شوية موية، وبعدين ناخد صابون من البرميل الأزرق، وحنكرر نفس الطريقة لباقي أجزاء السيارة. واخيرا ما بقي عندنا الا التنشيف. مناشف المايكروفايبر متوفر في كل مكان. في عندي هنا نوعين، نوع سميك حتستخدمه في تنشيف البودي الخارجي، ونوع عادي حتستخدمه في تنشيف الجنوط واطراف الابواب من جوا. حتاخد المنشفه وكل اللي حتسويه بدون اي ضغط انك حتحطها على البودي، بعدها تمسك المنشفه من طرفينها وتسحبها بهذه الطريقه، وتكرر الموضوع لباقي اجزاء السياره. طبعا طريقه المنشفه جدا مثاليه وان شاء الله ما راح تسبب لك اي حكات، بس لو حبيت شيء اضمن من المنشفه ما قدامك الا منفاخ الهواء. المنفاخ اللي عندي من شركه اسمها ماكيتا، ممتاز جدا، لكن عيبه انه صوته عالي، فعشان تحمي اذنك ممكن تستخدم كاتم صوت زي هذا، وتنشيف السيارة كلها حياخد معاك بالكثير 5 دقائق. وهذه كانت طريقة غسيل السيارة. في الوصف تحت راح اترك روابط لكل الادوات اللي استخدمتها وارخص الاماكن اللي ممكن تلاقيها فيها. لا تنسى تسوي لي لايك، ولو اشتركت في القناة باذن الله حشوفك المرة الجاية لما انزل الفيديو الجاي. عبد الغني زمزمي كان معاكم، في امان الله.